بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الفيديو الخاص اللي عملته الخاص بتصميم هيكل مرتبات عادل ديزاين افير سيل ستراكشر، كان جالي مجموعة من الأسئلة، بس حبيت إن أنا أشارك مع كل الأسئلة وأقول وجهة نظري في الإجابة بتاعتها. أول سؤال كان بيقول: هل أنا محتاج إن أنا أعمل هيكل مرتبات كل سنة أو أعدله كل سنة أو أصمم كل سنة ولا كل سنتين كل قد إيه؟ حقيقي الهيكل المرتبات مش بالضرورة خالص إن أنا أعمله كل سنة أو أصممه كل سنة أو إن أنا أعدله كل سنة. طيب ده بيعتمد على في عاملين او ثلاثه كده بيأثروا فيه. اول عامل اللي بيفرض عليا ان انا ابص على الهيكل او اعدله كل سنه هو عامل التضخم والتغير في السوق. لو النهارده عندي في تغير جامد في السوق او كبير او جوهري في السوق، significant change حصل في الماركت، بمعنى ان زي حصل مثلا السنه اللي فاتت 2017 في مصر كان في تغير، التضخم كان عالي وكان في زياده غير عاديه، وشركات في شركات ادت 50 و70، شركات 40، شركات ادت 10، شركات ادت 5، ففي فروقات جامده جدا، في تغير في تشينج حصل في الماركت بيستلزم ان انا هاف تو ان انا اعمل سلاسل في، وبالتالي دوت هيأثر، عايز اعرف مدى تاثيره على الهيكل بتاعي، وبالتالي ساعتها محتاج ان انا ريفيزيت الهيكل بتاعي. حاجه ثانيه، عامل ثاني اللي ممكن هيساعدني شويه ان انا ما اعملش كل سنه تغيير في الهيكل، ممكن يقعد معايا سنتين. لو انا عندي زي بيقول مبفر او مدي زياده شويه في الحد المتوسط بتاعي، بحيث ان انا لا، ده انا ممكن تقعد معايا الهيكل ايفن حتى من غير تغيير خالص فيه without any change في الهيكل لمده سنتين، ان انا اكون عندي عامل بفر او عامل زياده شويه في النسب بتاعتي عن السوق، بالتالي مأمن نفسي ان انا ممكن اقعد سنتين، طالما ان الزياده اللي حصلت في السوق زياده عاديه طبيعيه، ما هياش زياده significant او حاجه جامده او تغيير غير طبيعي حصل في السوق. وبالتالي زي ما قلنا انا ممكن تنمو مستمر سنه وسنتين طالما الزياده عاديه طبيعيه وانا مدي بفر. طبعا انا اقول افرض انا لا، ده انا حصل ان انا ما اديتش البفر ومدي زياده طبقا للسوق بالظبط، والسوق طلع بالزياده الطبيعيه بتاعته اللي هي 10%. بعض الشركات تقول خلاص انا برضه مش هغير في حاجه غير انا هزود بس نسبه الزياده اللي حصلت في السوق، فمتوسط الزياده بتاعت السوق كام؟ 10%، هزود الهيكل انفليتد ب 10% بالكامل، وده حل تاني وحل بسيط. طيب السؤال التاني كان بيتكلم على هل انا بعمل برضه نفس الشبيه بيها، هل بعمل استقصاء مرتبات سلسل في كل سنه ولا كل سنتين وكل قد ايه؟ الشركات عموما سواء كان مالتي ناشونال او غيره بيعملوه سنه وسنه، يعني بيعمل السنه دي وبعد السنه الجايه ما يعملش وبعد السنه بعدها. تاني بقول دوت الا اذا لو كان في ايه تغير جوهري وجذري او كبير في الماركت زي السنه اللي فاتت، لا لازم اعمل سلسل في، لان مش عارف الدنيا ماشيه ازاي. كل الناس اللي فاتت لو احنا فاكرين او عارفين، يعني الناس اللي في مصر عارفين، لا بيسالوا ايه اللي حصل؟ الزياده قد ايه؟ انت زدت كام؟ وبعدين نفاجئ ان في ميمو جاي من الشركه بتزود 50% الناس، وبعدين في ناس بيزيدوا البلو كولر بيزيدوا، ناس اللي هم العمال وما زودش الوايت عشان هو كده مرتبه عاليه، فحصل تغيير، لا كان في تشينج في الماركت جامد، وبالتالي محتاج اعمل سلسل في. لكن لو الدنيا ماشيه طبيعي مش بالضروره اعمل كل سنه، هي سنه وسنه. لكن انا بعمله ايه، او ده بيحصل في بعض الجروبس بتاعت الاتش ار اللي موجوده، يعني ان هم بيعملوا زي سيرفي كده اول السنه عشان نقيس نعرف ايه هو متوسط الزياده اللي حصلت في الشركات بشكل عام، وده باخده معايا معيار لو انا هزود النسبه زياده سنويه او اللي انا عايز اعدل فيه الهيكل بتاعي شويه عشان خاطر امشي مع السوق. لكن مش بالضروره كل سنه اعمل سالري سيرفي، الا اذا انا بعمله انترنال مش هيكلفني فلوس، فممكن طبعا اعمله كده داخلي ما فيش فيها مشكله كل سنه او كل 6 شهور زي ما انت عايز. السؤال التالت بيتكلم على بيقول لو انا عندي واحد مرتبه الحالي اعلى من الحد الاقصى، او مرتب عندي واحد مرتبه الحالي اقل من الحد الادنى، اعمل في الحالتين دول ايه؟ طيب الحاله الاولانيه اللي هي بتقول ان واحد عندي مرتبه اعلى من الحد الاقصى، الحد الاقصى عندي 20,000 وهو بياخد 30,000 او 25,000، هل ده هزود لي سنويه؟ بالطبع لا، مش صح، لان انا كده بزود المشكله على المشكله، ده بعلي اكتر من المشكله اللي موجوده حاليا. لكن بيحصل ايه؟ الشركات بتعمل اوقات في فريز، بيعمل فريزنج للسالري، بمعنى ان مرتبك 25 هيتنزل من 25 ثابت، ومع السنه مع الثانيه لغايه اما الهيكل بتاع يتعدل كده كل سنه او سنتين بيحصل بيزيد والماركت بيزيد، يطلع يوصل للمرتب بتاعك، ابدا كده اما تدخل جوه الرينج ابدا ازود اديلك زي السنويه. لكن في بعض الحالات بنقول الراجل دوت اصلا ده متميز، ده اوتستاندنج بيرفورمر، ده راجل هايل، ازاي بقى طول السنه شغال وفي النهايه خالص يحس ان هو ما زادش، ما خدش اي مكافاه ولا اي تقدير ولا غيره في موضوع المرتب؟ فالشركات بتعمل ايه؟ بتعمل فريز برضه المرتب، لكن بتصرف له الزياده السنويه اللي كان المفروض يصرفها كلام صم، يا اما لام صم يا اما بيصرفوا على اجزاء في شكل مكافاه
سيبريت خالص، منفصل عن المرتب. فالمرتب التاني زي ما هو 25 سي مثلا، والزياده اللي هتاخدها 1500 700 بياخدها كل شهر منفصله كانها بونص، كانها مكافاه، وات ايفر كان كولت يعني. او زي ما بقول في بعض الناس تديله لون صم، خد ادي 20000 مكافاه ليك اول سنه او على مرتين او على ثلاثه، وبالتالي بيحاول يتجنب خالص انه يعدي المرتب بتاعه عشان ما يزيدش اكتر من الزياده اللي هو عارف فيها عن الحد الاقصى. طب لو في عندي حد مرتبه اقل من الحد الادنى، طيب هنا في حالتين ببص عليهم. اول حاجه خالص، هل الموضوع ده عام كومون او حاجه كتير في ناس كتير عندي في الشركه، ولا عباره عن 2 3؟ لو عن 2 3 خلاص هنعملهم مفيش مشكله، مراحل او لا هنعملهم، وسهله ممكن تعمل كلها على مرحله واحده. لكن لو انا عندي الكميه كبيره جدا من الناس، عدد كبير جدا من الناس، الحد الادنى بتاعهم المرتب بتاعهم اقل من الحد الادنى، ولو عامل تاني قلب قد ايه؟ هل اقلب ب 100 جنيه 200 جنيه ولا اقل ب 3000 جنيه؟ ده الحد الادنى 5 وهو بياخد 2000. انا والبادجت بتاعتي لا تسمح مع العدد الكبير اللي موجود عندي اقل من الحد الادنى ان انا ازودهم. هعمل ايه في الحاله ديت؟ الحاله ديت انا لازم اول حاجه الاساس بتاعنا اي شركه لازم يكون الناس اللي عندك اللي ادائهم اتليست اكسبتبل او افريج او يعني بيأدي اللي مطلوب منه، لازم على الاقل يبقى ماشي، اقل حاجه يبقى ماشي الحد الادنى. ما ينفعش حد عندي في الشركه مرتبه اقل من الحد الادنى. طب هعمل مع الناس دلوقتي، لو انا البادجت عندي تسمح انا هزودهم كلهم. طب لا تسمح والفرق كبير، بعملهم على مراحل. فالنهارده انا عندي ال 100 واحد بعمل زي تحليل للمرتبات عشان اوصل للحد الادنى بالناس دول هتكلفني السنه دي كام؟ ادي مليون، والسنه الجايه كمان مليون. ففي بعض الشركات تقول لك ايه كمان، انا بعمل جواب بديه للموظف عشان يبقى شايف قدامه ان هو هيوصل للمرتب اللي هو مطلوب اعلى حتى من الحد الادنى بعد شويه. انت هتزيد مرتب، هتزيد مثلا مرتب 10% او 20% يناير، في جولاي هتزيد كمان 20%، يناير هتزيد قد كده. وبالتالي على مراحل الجواب ده بيخلي الشخص عنده ثقه اكتر في الشركه، واكيد مش هيفكر انه يمشي لان عارف ان هو التارجت بتاعه قدامه باين، لا ده الشركه مهتميه بيا وهتزودني. لكن زي ما بقول الاساس ان مفيش حد في الشركه مفروض يكون مرتبه اقل من الحد الادنى طالما بيأدي المطلوب منه. شكرا.